أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عين ألف حاء ألف قاف ألف كاف ألف شين ألف يا ألف صاد ألف لام ألف لام ألف نون ألف زاء ألف طاء ألف دال ألف تاء ألف فاء ألف ميم ألف واو ألف هايا عين يا خواو قاف را كاف را شين يا يابا هذا ياسين ثاميم تارى لام ميم قاف واو كاف لام قاف لام باها قاف دال فياها هاواو دال نون ذال را قاف واو ميم كاف ألف نون بعين دال را جيم سين را يا با قاف ألف لام را جيم لام غين يا ألف واو قاف عين بلام غين نون فاسين خالام تا كاف تابا غين ضاد با نون ميم واو
تا جيم را يا ألف غين نون يا تا عين بدال ألف ظلام ميم طرف كاف عين نون دال ها را ألف تاها ألف ثا يا ميم كاف نون تا ميم ألف فا ألف كاف يا قاف ضاد يا عين ذال ألف با باسين بابا باها يا جيم